projet de réhabilitation et valorisation du marché central. C'est un projet de 15 millions de dirhams. Donc les bailleurs de fonds, c'est le ministère de l'Intérieur par le biais de la DGCT et la région de Casastat. Le maître d'ouvrage, c'est la commune de Casablanca et le maître d'ouvrage délégué, c'est Casa Aménagement. Donc l'objectif de ce projet, c'est principalement donc, de renforcer la structure de l'ouvrage. Donc il y avait une expertise qui a été réalisée donc, au préalable, qui a montré des anomalies au niveau de la structure qu'on est en train de traiter. Après, il y a aussi donc, un aspect, un aménagement qui est en train de se faire, donc, pour pouvoir donc, donner une plus de valeur à ce monument historique. مده سنين وحنا كنتحاوروا في هذا الشيء ما نحاولوش شنو هو النوع الهيكله اللي غتكون داخل السوق بحكم ملي خرجنا لهذه الاتفاقيه خدينا الاساس بان غادي يكون اعاده الهيكله غتجلى في المرطوب غتجلى في الماء غتجلى في الواد الحار غتجلى في الصباغه غتجلى في الجليج تقريبا هذه والمده الاصلاح اللي كنا عرفنا من خلال الشركه هذه كانت تقريبا غتكون سنتين سنتين ولكن من عاوتاني جلسنا مع شركه هيئه الدار البيضاء ومع شركه كوس للبناء لاساس نشوفوا هذه السنتين كيفاش غادي تكون مع التجار لان مستحيل باش نسدوا باش يتم الاغلاق ديال السوق الحل التوافقي هذا الحل التوافقي هو تقريبا قسمنا السوق لسبعه ديال المناطق كل منطقه غادي تكون فيها الاشغال وهذوك الناس اللي غادي يخدموا في ديك المنطقه يعني غادي يسدوا المحلات ديالهم من بعد الاخرين اللي في المناطق الاخرين غادي يكونوا خدامين لاسباب باش ما يتمش الاغلاق ديال السوق كامل المهم جاوبنا مع هادو على اساس بان غادي يسدوا هاد المناطق وفعلا كتشوفين ان لاشنا الزون 1 وزون 2 سالوا الاشغال ديالهم حنا خدامين دابا في زون 3 هي الاشغال مستمره كتشوف المحلات كلهم مسدودين تقريبا عندنا 350 محل اللي داخل السوق